القنت هذا كيقولوا لي سمينا، كنلاحظوا باللي كائنات غريبة كتغوي المكان. علاش كيبان لك هاد صحاب القصات، هاد الايمون اللي كيكونوا هنايا، واش انت مع او ضد هاد الناس؟ هذاك جبهته كبيرة ومدرقه سميتو. خويا بنادم ما فهمت والو انا في هذه السنين. واحد ها هو تا هو معاهم ايمو قال لك يلاه كبر، ما فهمنا حتى حاجة. شوف بنادم تيمشط قال لك ايمو، تيلبس سروال مزير ايمو. اخويا واش مع او ضد هاد الناس؟ ضد الناس، هذه حاجة باينة. راه قلت لكم هذيك المرة بنادم ما فهمش ليه واش دري ولا دريه، بغينا نطلعوا حتى حنا راه باقي ما عرفنا. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اود ان اقول انه هذا ال style هذا ما style ما التزميره، حيت كنشوفوا هاد الناس العديد من الناس هنايا مخلطه، ما عرفنا الدراري من الدريات. انا بغيت نتلوط لحد الان باقي بتلوط. دابا مع او ضد صحاب الايمو؟ لا انا ضد. بالنسبة هذه ثقافة الغرب دخلت عندنا، دخلت ثقافة الغرب دخلت جاهله، يعني الناس تعاطاو لهذا الشيء ديال الايمو وهذا الشيء ما تخربيقه، يعني تخربيقه يعني بغيت نوصل واحد الجملة لصحاب ايمو. الصراحة الايمو هي شوف، ولكن ما جاتش معنا حنا الصراحة. هي الايمو هي حركة غير ارادية، حيت الزمله ملي كتجي ما كتعلمش وصافي. وهذا بغيت نوصل لكم هذيك صافي. انا مع هاد الناس هادو حيت كيتشبتوا بواحد الثقافة، عفوا خطا مطبعي، ثقافة ديال الغرب. يعني الانسان تيبان لك دير كابيه العيبه les mèches. واش ما نكذبش عليك، انا اصلا انا باش ندوي معاك ولكن ما مرتاح والله العظيم. التخربيق هادشي قلة الحياة، هذا هو قلة الحياة. واحد بسم الله الرحمن الرحيم كما يعلم الجميع، فال style ديال الايمو style شوية كيشبهوا الدراري اللي ما دوزوش الزنقة، اللي ما دوزوش gangsta life، الحياة، الفقر، البطالة، التشرد. الدراري حلوا عينهم لقاو كلشي موجود، لقاو الماكلة، لقاو الدراسات، والاستاذ كتجي عندهم حتى للدار كتهزهم التلاميذ، كلشي فينا خويا فين كيسلموا عليه. ولكن هذاك النفاق هو العشناق كما قال اكبر منافق داز فيه وجه الاسلام. فاخويا ال style ديال الايمو انا شخصيا personnellement كيبان لي شوية ناقص، الدراري دي زوامح هما اللي كيديروا. ف عاش ال gangsta life، عاش الحياة الزنقاويه اللي واخا لو ما عرفت اش غيديروا ما غيوصلوا. كيبان لك ان les émos ما عرفت شنو هو طاقة هوده la France داكشي راه ما منوش. بانك مازال punk مرشد، punk is not dead، punk مقود مهاب وغادي والشفره والسرقة وبخير، حياة مقوده وعايشين ديال الله الزنقة كلشي بخير. السلام عليكم. يعني بالنسبة للراي ديالي في اصحاب الايمو، يعني اصحاب الايمو اصلا ما عارفينش الايمو اش كتعني. الايمو واحد ال style اللي كيرمز لواحد الشيطاني، يعني خارج الدين ديالنا الاسلامي. وهاد الناس هادو كيبغيو يتبعوا واحد الحاجة، يعني une fois كيشوف التلفازه كيبغي يطبقها، كتلقاه ساكن في براكه وجاي تا هو معوج القصة وجبهته فيها كولومات. كنشوف ان هادشي راه تاع التربية. حنا مسلمين، هادشي ماشي هادشي لا يعقل ان واحد مسلم متدين يعني كيوحد الله انه يدير هاد الحالة في راسو. وشكرا. Les émos, comment vous dire, les émos sont des.